الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وآله وصحبه من والاه واقتفى آثاره واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، في الحقيقة ما كنتش راح ندير الدرس لأني حالة صحية متعبة جدا، ولكن تذكرت موضوع. نحن في أواخر رمضان وكاين مشكلة بالنسبة لإخواننا المغتربين والمعتمرين، مسألة اختلاف الصيام هذا العام بين الجزائر والمملكة العربية السعودية وأوروبا، يعني فرنسا اللي عندنا جالية كبيرة هنالك، نحييهم كامل، فرنسا وكندا وإسبانيا وأمريكا وغيرهم، إيطاليا، حتى في أوكرانيا وغيرهم يتصلوا بنا ويستفتيوا ويسألون. فلا بد أيها الإخوة الكرام من تفصيل في هذه المسألة. أولا، هنالك مسألة فقهية تسمى عند الفقهاء اختلاف المطالع، أي اختلاف مطالع الهلال بين الأقطار الإسلامية. وهذا الموضوع ظهر في العصر الأول بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا بعد وفاته؟ لأنه في وقت النبي عليه الصلاة والسلام رقعة الدولة الإسلامية لم تكن واسعة، بحيث الهلال إذا رؤي يعني يراه جماعة يخبرون النبي عليه الصلاة والسلام يأمر الناس بالصيام، انتهت القضية، حاكم واحد وقطر واحد. شغل الدولة الإسلامية ذاك الوقت كانت قد السعودية الآن ولا قد الجزائر. لكن بعد لما صارت الفتوحات، فتحت الشام وفتحت العراق وفلسطين، وفي وقت عثمان فتحت شمال إفريقيا، الجزائر والمغرب وتونس، بكري يسموه المغرب الأدنى تونس، والمغرب الأوسط الجزائر، والمغرب الأقصى المملكة المغربية، لدركم يسموها المغرب الأقصى، وراحت في المغرب الأوسط والأدنى. فبسبب اتساع الرقعة ظهر هذا المشكل. سنذكر حادثة وقعت بين معاوية رضي الله عنه وابن عباس رضي الله عنهما. أولا، ما هي آراء الفقهاء في اختلاف المطالع؟ ما معنى هذه المسألة؟ يعني هل إذا رؤي الهلال في بلاد إسلامية، احنا مسلمين في الجزائر، كاين مسلمين في أوزبكستان وفي طاجيكستان وكازاخستان وتركمانستان وأفغانستان وباكستان، إذا شافوا الهلال وإحنا ما شفناهش، هل نتبعوهم ولا ما نتبعوهمش؟ هذا معنى اختلاف المطالع. العلماء لهم ثلاثة مذاهب. المذهب الأول مذهب الجمهور، أكثر العلماء لهم الحنابلة والأحناف والمالكية، قالوا إذا رؤي الهلال في قطر إسلامي لزم جميع الأقطار أن يصوموا. يعني إذا كان احنا هنا في الجزائر والمغرب وتونس ما شفناش الهلال، شافوه في ماليزيا أو في قطر أو في سوريا أو في إيران، فيلزمنا أن نصوم. هذا الرأي الأول. الرأي الثاني قالوا لا، لكل بلد رؤيته ولكل قطر مطلع هلاله، وبالتالي النبي عليه الصلاة والسلام قال صوموا لرؤيته، ونحن لم نرى، فلا نصوم على صوم قطر أو مصر أو عمان أو اليمن. هذا الرأي الثاني وهو مذهب الشافعية ومن وافقهم. تلقى تداخل، تلقى قول في المالكية هنا وقول يعني هنا في الجملة. يعني المذهب الثالث رأي لبعض الشافعية وبعض المالكية منهم ابن عبد البر وغيره، رأي وسط. وش قالوا؟ قالوا البلدان المتباعدة جدا معليش يختلفوا في المطالع. ولكن انت كي تشوف ماليزيا ولا اندونيسيا راك شايف منا لثم 15,000 كيلومتر كي والو. قال لك إذا هما ما شافوش الهلال وإحنا شفناه أو العكس فكل جهة تلتزم برؤيتها. هذا رأي وسط. أما البلدان المتقاربة، تخيل أنت لو تروح أم الطبول في الطارف، ولا الدبداب في واد سوف، ولا في تبسة، ولا في سوق أهراس، الحدود الوهمية بين الدول يعني الجيوسياسية، خط كما هذا قال هذا تونسي صايم وهذا جزائري فاطر، هل هذا يعقل؟ مفطر يعني فاطر هو ربي سبحانه، هل هذا يعقل؟ لأن رؤية الهلال مسألة جغرافية وليست مسألة سياسية. يعني ليست مسألة سياسية قال احنا نصوموا ليبيا ما تصومش، لا. فهمت عليه؟ قالوا البلدان المتقاربة يلزمها الصوم إذا رأت أختها الهلال، أختها دولة مسلمة أختها. يعني إذا احنا، هذا رأي الوسطة، إذا احنا شفنا الهلال والنيجر ما شافوهش نعيطوا لهم وزارة الشؤون الدينية تاعنا، تعيط وزارة الشؤون الدينية تاع مالي رانا شفنا الهلال، مالي تقول لهم صوموك. مثال
واضح؟ إذن أعيد المذهب الذي قالوا إذا رؤي في أي بلد مسلم لزم المسلمين جميعا. ولكن تدري هذا لماذا قالوه؟ على أساس أن المسلمين يحكمهم حاكم واحد، لكن الواقع أننا بلدان متفرقة، إخوة وأشقاء بالصح متفرقين، هذه مملكة وهذه جمهورية وهذه إمارة، صح؟ وبالتالي يعني مسألة الحدود السياسية لها تأثير، لأنه هو يقول أنا ما شفتش وعندي وزارة وعندي مجلس أعلى وعندي لجنة أهلة فنلتزم بهذا. إذن والقول الثاني قالوا كل بلاد ترى لوحدها، والقول الثالث توسطوا، قالوا البلدان المتقاربة تصوم مع بعض وتفطر مع بعض، والبلدان التي بعدت لا نلزمها بالصيام معنا. وإن كان الأفضل في كل هذا مذهب الجمهور، يا ليت المسلمين جميعا يلتزمون بهذه الوحدة. نحن في هذا الزمن في أحوج ما نكون إلى توحيد الصف. ماذا بنا نصوم معا ونفطر معا كما جاء في الحديث عند أبي داود: الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون. ماذا بنا نكون هنايا نكون مفطر يعني في العيد، ماذا بيا في عمان يكونوا معيدين وفلسطين معيدين والمغرب معيدين وموريتانيا معيدين والصحراء الغربية معيدين، صح؟ هذا هو أفضل توحيد المسلمين. لماذا؟ لأننا نعبد ربا واحدا ونتوجه إلى قبلة واحدة. وهذا أين يظهر؟ نهار اللي تكون عندنا عرفة. راك شفتوا بعض البلدان كان عرفة عند جمهور العلماء جمهور البلدان، بعض البلاد الإسلامية ما عندهمش عرفة ذاك النهار اللي عيدنا احنا الأضحى هم عندهم عرفة. ومن باب الإنصاف إذا كانت هذه البلاد يعني علماء الشؤون الدينية تاعهم يرون باختلاف المطالع فقد عملوا بما اعتقدوه حتى وإن كان حجنا. لأني أنا عرفة في بلادي مش عرفة كما في السعودية، لأنه لو كان في السعودية راح يلتزم بعرفة، ولكن في بلاده عرفة. الفرق بيننا وبينهم أننا نصوم مثلا اليوم عرفة وهم يصومون غدا، احنا نعيد غدا هم يعيدوا بعد غد. لكن الشريعة الإسلامية قال الله تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. راك متخيل لو كان يجرى مؤتمر دولي بين علماء الإسلام ووزارات الشؤون الدينية والأوقاف يتفقوا على توحيد المطالع ويديروا اتصالاتهم بحيث إذا رؤي القمر أو الهلال في أي بلد ورآه ثقات أثبات شهود عدول يبلغون العالم الإسلامي كله فيصومون معا جميعا. هذا فيه يعني اعتزاز وافتخار وتآخي وتنكيل بالأعداء. تتخيل في رمضان يجي واحد الوقت وين يولي الفرق يومين، تلقى ليبيا صايمة خاصة وقت فيات من كان الرئيس السابق قال ليبيا تصوم ب3 والجزائر وتونس يصوموا ب4 والمغرب وماليزيا شوف البعد يصوموا بالخميس، وبعدين كل واحد يعيد وحده. وإحنا يا مسلمون جميعا والقام الهلال كاين واحد ولا كاين زوج أهلة؟ كاين واحد. ديجا نقول لك واحد الحاجة، هاينا مشكلة مطروحة. ليلة القدر احنا ليلة القدر رانا طالعين تكون له البارح، بصح في السعودية قبلها بيوم لأنهم صاموا ب4. شوف الاختلاف يأثر نفسيا، يعني تاك تدعي طامع باللي ليلة القدر راك حاس بها ودنسك وانت تدعي تفكر باللي البارح كانوا في الحرم يدعيوا باللي البارح ليلة القدر. صح ليلة القدر نقولوا من فضل الله، قال بعض العلماء أنها تتنقل عبر السنوات، ولكن ماذا بنا تكون هناك توحيد ليلة واحدة عند جميع المسلمين. ومهما يكن عندما توجد في بلد عليك أن تتبع الهيئات الرسمية، سواء رجحت القول الأول أو الثاني أو الثالث، هذا خلاف فقهي ومبحث علمي، لكن الذي يجب أن تلتزم به عندما تخبرنا لجنة الأهلة بالصوم نصوم، إذا أخبرونا بالفطر نفطر. هذا فرض شرعي على المسلمين. نجيو المسألة تاعنا الجزء الثاني من الدرس. إذا كان الإنسان سافر إلى العمرة وبدأ الصوم مع المملكة السعودية يوم الأربعاء، أو سافر إلى فرنسا أو إلى بلاد أوروبية أخرى صامت قبلنا بيوم، عندما يرجع هنا المشكلة لما يروح لعندنا
والله واحد عندنا ويروح للسعودية، أو كاين اللي تكون الموعد تاع العمرة تاعو قبلها بيومين، قبل العيد بيومين، ويلقاهم فاتوا ولا هبطوا. لو كان نعطيك الحالات المحتملة. إنسان كان في الخارج صام معهم قبلنا بيوم ودخل الجزائر، إذا كان مجموع صيامه 29 يوم أو 30 يوم فقد صام شهرا كاملا، يفطر معنا. إذا كان لما دخل عندنا لقانا فطرنا وهو صام ديجا في فرنسا ولا في السعودية 29 يوم، 29 يوم شهر، لقوله صلى الله عليه وسلم: نحن أمة أمية لا نكتب ولا نقرأ، الشهر هكذا وهكذا، نقص أسبوع عشاكم هكذا، قال 29. احنا في العرب يعني أقصد الشهور القمرية إما 29 إما 30. اللي صام 29 يوم راح أتم رمضان. وإذا كان أنت صمت 29 في بلاد ودخلت لقيتهم مازالوا صايمين، صافي راح تولي تصوم 30، صوم ذاك اليوم 30، مع أنه البلاد اللي كنت فيها هم فطروا، بصح عندنا لقيتنا صايمين اليوم 30 بالنسبة ليك، هو بالنسبة لنا بالك اليوم 29. فحينئذ تكمل ذلك اليوم فيصير شهرك 30 يوما، وهو شهر شرعي، وتفطر معنا في العيد. كان من الإنسان هنا الإشكالية المطروحة، إنسان مثلا السعودية ما فطرتش بالجمعة وإحنا توخرنا، فإحنا نقولوا عفوا هما مثلا لم يروا الهلال غدا وبالتالي سيتمون الجمعة 30. واحد يسافر في الليل يجي لهنا مثلا الجزائر ما نشوفوش الهلال، ويكون العيد يوم السبت، يكون يوم السبت يعني العيد، وبالتالي يصير قد صام 31 يوما. معليش اعذروني في الخلط بين الأيام، لأنه الذي تفهمه أين الإشكالية تطرح. عندما تصل إلى بلاد غدوة من ذاك أنت بالنسبة ليك راه عيد، بصح في البلاد اللي وصلت لها ما زالوا ما عيدوش، راح يزيدوا يوم آخر 30 وانت يولي عندك 31 يوم. هنا اختلف الفقهاء، بعض العلماء قالوا يجب أن يصوم 31 يوما. لماذا؟ اتباعا للجماعة، لقوله عليه السلام: صومكم يوم يصوم الناس وفطركم يوم يفطر الناس. والقول الآخر ماذا قالوا؟ قالوا لا يصوم 31 يوما، لأنه لا يجوز له أن يصوم يوم العيد، لكنه لا يظهر الفطر، ما يبينش للناس أنه مفطر، هو يفطر في الدار بصح لا يظهر للناس احتراما لمشاعرهم، لأن ليس كل الناس يعلمون أنه كان في السعودية أو في فرنسا أو في كندا. واضح؟ إنسان مثلا نعكس القضية، إنسان دخل البلاد لقاهم غدوة يعيدوا وهو غدوة عنده 29 يوم، هذه معضلة. هل يصوم 28 يوم فقط ويعيد مع الجماعة اللي فاطرين يوم 29 لأنهم صاموا قبله؟ الجواب أنه لا يفطر، لازم يكمل الشهر تاعو 29 يوم على الأقل، والناس مفطرون هو لا يفطر، ويفطر بعدهم بيوم. كاين العلماء وش قالوا؟ قالوا يفطر معهم مراعاة للجماعة ويقضي ذلك اليوم. أرجو أنكم فهمتم. أعيد باختصار قبل نهاية الوقت، وقد انتهى الوقت. أنت عندك حالات، إذا كان دخلت إلى بلاد ومجموع ما صمته أنت وين كنت وين راك 29 يوم أو 30 يوم، هنا ما عندك والو، ما عليك والو، راك صمت شهر. إذا كان دخلت البلاد ولو كان تفطر معهم تولي صمت غير 28 يوم، عندك زوج حالات: يا إما تزيد هذاك اليوم اللي هما معيدين فيه تصوم، يا إما تفطر وتقضي ذلك اليوم. واضح؟ وإذا دخلت إلى بلاد ولقيتهم أنت عندك 31 هما عندهم 30، صافي نتايا من المفروض راك تفطر، فقال لك تفطر سرا أو تصوم معهم نافلة، وتخالف النهي عن صيام يوم العيد مراعاة للجماعة، لأنك لا تخرج ولا تشد عن الجماعة، وأنت تلتزم بالصوم في ذلك الوقت. ولهذا أختم بالحادثة التي وقعت في زمان السلف. سيدنا ابن عباس جاءه كريب رضي الله عنه رحمه الله، تابعي جليل،
قال له إن معاوية، نحن مع معاوية في الشام في الخلافة، وجدنا أن صمنا قبلكم بيوم، يعني الآن أنا معكم نحن لازم نفطر قبلكم. فقال له ابن عباس ولكننا لم نرى الهلال، فإما أن نراه وإما أن نكمل العدة 30 وأنت تصوم معنا. فألزمه أن يصوم اليوم 31 مراعاة للجماعة، وهذا أيضا مذهب عائشة والشافعية وغيرهم من الفقهاء. إذن لما تركز قليلا تفهم شيء، أنه إذا صمت شهرا شرعيا اللي هو 29 أو 30 فقد أديت ما عليك. إذا نقصك يوم فعليك أن تزيد ذلك اليوم، إما يوم العيد وإما أن تقضيه لاحقا. وإذا أتممت 30 يوما ودخلت بلادا ستصوم يوما آخر فيصبح عندك 31، فإما أن تصوم معهم نافلة وإما أن تفطر سرا مراعاة للعيد الذي أنت فيه، وغدا تصلي معهم صلاة العيد نافلة، أمر عادي بإذن الله تعالى.